اكيد ماشي بوحدي قتلني الملل، وكنعس وكنفيق وكنعس وكنفيق. المشكلة ما خرجتش من غير انني لبست وماكيت هكا، جلست مع جداتي وداكشي وصافي. ايوا المهم هادشي اللي كاين اختي. قهرني الملل، قتلني الملل وما خرجتش. المهم هاد الميك اب هذا الرائع غادي نمشي نغسلو دابا، غنمشي نغسل وجهي وغادي ندير traitement وجهي وغنمشي نعس حيت ما كاين مين. حاليا عندي معاناة وحده، هما هادو، هو هاد الشيء هذا. ما اختي ما عرفتش شنو غندير ليه، واش نقطعو ولا ما عرفتش اش ندير ليه. كنجمع شعري كيبقاو مديرين هكا مطنشين، ما كيبغيوش. ها نشوفوا شوفوا كيفاش كيبقاو. ما عرفتش غندير ليهم، ما عرفتش، كيفقصوني. ودابا غادي نمشي نغسل وجهي ب le gel nettoyant ديالي ديال Camomille Blue. جبت معايا اللي صغيورين format voyage حيت الاخر كبير بزاف، ما عندي كيفاش غندير ليه. المهم هذا gel nettoyant pour tous les types de peau، كي hydrater la peau، كيصلح les bébés وكيصلح les enfants وكيصلح حتى les adultes. تقدروا تغسلوا به وجهكم كيف ما تقدروا تغسلوا به le corps ديالكم. وكيف بارطاجيت معكم اخر مره، ردوا البال من l'original، راه كاين la copie ديالو، la copie ديالو ما فيهش هنايا Camomille Blue. donc هادشي اللي كاين. يلا نمشيو نغسلو. دابا غادي نهيدراتيو وجهي ب la crème hydratante ديال Capiderma. هادي اول crème hydratante كتجمع ما بين la vitamine C و l'acide hyaluronique في هاد la crème hydratante هادي ديال Capiderma. هادي كتصلح لجميع انواع البشره. الناس اللي عندهم بشره دهنية راها كتماتيفي la peau، ما كتبقاش لكم مزيته في وجهكم ولا كيبقى وجهكم كيبري نهائيا، دغيا كتابسوربا وكيبقى وجهكم كيبان mat. انا ما كيعجبونيش les crèmes hydratantes اللي كيبقى وجهك كيبان مزيت. donc هادي كتماتيفي la peau وكتصلح لجميع انواع البشره، والثمن ديالها زوين. كيف قلت لكم فيها l'acide hyaluronique، l'acide hyaluronique معروف انه كيرطب البشرة بعمق، وفيها la vitamine C، la vitamine C antioxydant en même temps، حتى هو كيعطينا واحد النضارة وواحد الاشراقه للبشره ديالنا. voilà، ها هي اللي بغيت تسكرينيها ديال Capiderma. soin de nuit ديالي Capi White HQ هو هذا. هذا traitement éclaircissant anti-taches، كيصلح حتى هو جميع انواع البشره. و نتوما اكثر وحدين، vraiment نتوما اكثر وحدين شجعتوني انني نواظب عليهم بقى نستعملو، لان كلكم قلتوا لي راه خرجوا ليا dermatologue، راه زوين، راه كيعطي un effet زوين، كيتخطي لنا الحبوب، كيتخطي les cicatrices، en même temps كيبيض. بغيت ندير لكم فيديو نهضر لكم على هذا بوحديتو avec grand plaisir. déjà انا في الفترة ديال test ديال هاد le produit وراني vraiment متبعة دابا، وزوين، vraiment زوين بزاف. لاحظت واحد l'éclat، واحد الفرق زوين بزاف في وجهي، لا من ناحية les cicatrices اللي كانوا عندي قدام في وجهي، لا من ناحية البلايص اللي كان ما موحدش فيهم اللون في وجهي. وهذا الشيء اللي كاين، بقى ليا غير نقول لكم bye.